أحدهم يسأل هنا يقول: هل معلقات البخاري على شرطه؟ طبعا أولا كثير منها إن قال روي بصيغة التمريض فلا شك أن هذا فيه ضعيف، وإذا قاله بصيغة الجزم فهذا صحيح إن شاء الله. ولو كان على شرطه ما أتى به معلقا. تمام. الأمر الثاني: المعلقات البخاري جميعا وصلها العلماء، ولهذا الإمام ابن حجر عنده كتاب تغليق التعليق، نعم، فأوصلها، وغالبيتها يعني تصل لدرجة الحسن، يعني نادرا ما تجد فيها ضعف. نعم. وهذه طبعا فيها دراسة مستفيضة الحقيقة. مثل هذه الأمور يرجع فيها إلى كلام ابن حجر وغيره. نعم. أذكر كتاب أنيس الساري، كتاب رائع في هذا الباب. نعم. أحسن الله إليكم. تفضل. أحسن الله إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبإسنادكم حفظكم الله تعالى إلى الإمام البخاري رحمه الله تعالى قال في كتابه الصحيح: باب من توضأ في الجنابة ثم غسل سائر جسده ولم يعد غسل مواضع الوضوء مرة أخرى. قال: حدثنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا الفضل بن موسى قال أخبرنا الأعمش عن سالم عن كريب بن مولى بن عباس عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله عنها قالت: وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءا لجنابة فأكفى بيمينه على شماله مرتين أو ثلاثة، ثم غسل فرجه ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثة، ثم مضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل جسده ثم تنحى فغسل رجليه. قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض بيده. باب إذا ذكر في المسجد أنه جنب يخرج كما هو ولا يتيمم. قال: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيمت الصلاة وعدلت الصفوف قياما، فخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قام في مصلاه ذكر أنه جنب فقال: أن مكانكم، ثم رجع فاغتسل ثم خرج إلينا ورأسه يقطر فكبر وصلينا معه. تابعه عبد الأعلى عن معمر عن الزهري ورواه الأوزاعي عن الزهري. باب نفض اليدين من الغسل عن الجنابة. قال: حدثنا عبدان قال أخبرنا أبو حمزة قال: سمعت الأعمش عن النبي صلى الله عليه قال: سمعت الأعمش عن سالم عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قالت ميمونة: وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا فسترته بثوب وصب على يديه فغسلهما، ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه فضرب بيده الأرض فمسحها، ثم غسلها فمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم صب على رأسه وأفاض على جسده، ثم تنحى فغسل قدميه، فناولته ثوبا فلم يأخذه فانطلق وهو ينفض يديه. باب من بدأ بشق رأسه الأيمن في الغسل. قال: حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنا إذا أصابت إحدانا جنابة وأخذت بيديها ثلاثا فوق رأسها، ثم تأخذ بيدها على شق الأيمن وبيدها الأخرى على شق الأيسر. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من اغتسل عريانا وحده في الخلوة ومن تستر فالتستر أفضل. وقال بهز عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم: الله أحق أن يستحيا منه من الناس. قال: حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كانت بنو إسرائيل يغتسلون عراة ينظر بعضهم إلى بعض وكان موسى يغتسل وحده، فقالوا: والله ما يمنع موسى أن يغتسل معنا إلا أنه آدر. فذهب مرة يغتسل فوضع ثوبه على حجر ففر الحجر بثوبه، فخرج موسى في إثره يقول: ثوبي يا حجر، حتى نظرت بنو إسرائيل إلى موسى فقالوا: والله ما بموسى من بأس، وأخذ ثوبه فطفق بالحجر ضربا. فقال أبو هريرة: والله إنه لندب بالحجر 6 أو 7 ضربا بالحجر.
وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين ايوب يغتسل عريانا فخر عليه جراد من ذهب فجعل ايوب يحثي في ثوبه فناداه ربه: يا ايوب الم اكن اغنيتك عما ترى؟ قال: بلى وعزتك ولكن لا غنى بي عن بركتك. وروى ابراهيم عن موسى بن عقبة عن صفوان عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين ايوب يغتسل عريانا. باب التستر في الغسل عند الناس. قال: حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله ان ابا مرة مولى ام هانئ بنت ابي طالب اخبره انه سمع ام هانئ بنت ابي طالب تقول: ذهبت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمه تستره، فقال: من هذه؟ فقلت: انا ام هانئ. قال: حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سفيان عن الأعمش عن سالم بن ابي الجعد عن كريب عن ابن عباس عن ميمونه قالت: سترت النبي صلى الله عليه وسلم ويغتسل من الجنابه فغسل يديه ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه ومصاب ثم مسح بيده على الحيط والارض ثم توضا وضوء للصلاه غير رجليه ثم فاض على جسده الماء ثم تنحى فغسل قدميه. تابعه ابو عوانة وابن فضيل في الستر. باب اذا احتلمت المراه. قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابي عن زينب بنت ابي سلمة عن سلمة ام المؤمنين انها قالت: جاءت ام سلمة امرأة بطرحتين النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله ان الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة من غسل اذا احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم اذا رأت الماء. باب عرق الجنب وان المسلم لا ينجس. قال: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن ابي رافع عن ابي هريرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينة وهو جنب فانخنست منه فذهب فاغتسل ثم جاء فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنوبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. وقال: سبحان الله إن المسلم لا ينجس. باب الجنب يخرج ويمشي في السوق وغيره. وقال عطاء: يحتجم الجنب ويقلم أظفاره ويحلق رأسه وإن لم يتوضأ. قال: حدثنا عبد الله بن حماد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا سعيد عن قتادة أن أنس بن مالك حدثهم أن النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نساء في ليلة واحدة وله يومئذ 9 نسوة. قال: حدثنا عياش قال حدثنا عبد الله قال حدثنا حميد عن بكر عن ابي رافع عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا جنب فاخذ بيدي فمشيت معه حتى قعد فانسللت فاتيت الرحل فاغتسلت ثم جئت وهو قاعد وقال: انا كنت يا ابا هر؟ فقلت له فقال: سبحان الله يا ابا هر ان المؤمن لا ينجس. باب كينونة الجنب في البيت اذا توضأ قبل ان يغتسل. قال: حدثنا ابو نعيم قال حدثنا هشام وشيبان عن يحيى عن ابي سلمة قال: سألت عائشة: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يرقد وهو جنب؟ قالت: نعم. ويتوضأ. باب نوم الجنب. قال: حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه من عمر الخطاب رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: يرقد أحدنا وهو جنب؟ قال: نعم. إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنب. باب الجنب يتوضأ ثم ينام. قال: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه وتوضأ للصلاة. قال: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال: استفتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم: ينام أحدنا وهو جنب؟ قال: نعم إذا توضأ. قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه قال: ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه تصيبه الجنابة من الليل فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: توضأ واغسل ذكرك ثم نم. باب إذا التقى الختانان. قال: حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام خاء وحدثنا أبو نعيم عن هشام عن قتادة عن الحسن عن ابي رافع عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اذا جلس بين شعبها الاربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. تابعه عمرو بن مرزوق عن شعبة فذكر مثله. وقال موسى: حدثنا ابان قال حدثنا قتادة قال اخبرنا الحسن فذكر مثله. باب غسل ما يصيب من فرج المرأة. قال: حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال يحيى واخبرني ابو سلمة ان عطاء بن يسار اخبره ان زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه اخبره سأل عثمان بن عفان رضي الله عنه فقال: رايت اذا جامع الرجل امراته فلم يمني؟ قال عثمان: يتوضا كما يتوضا للصلاة ويغسل ذكره. قال عثمان: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فسألت عن ذلك علي بن ابي طالب والزبير بن العوام وطلحة بن عبيد الله وابي بن كعب رضي الله عنه فامروا بذلك. قال يحيى: واخبرني ابو سلمة ان عروة بن الزبير اخبره انه سمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال اخبرني ابي قال اخبرني ابو ايوب قال اخبرني ابي بن كعب انه قال: يا رسول الله اذا جامع الرجل المرأة فلم ينزل قال: يغسل ما مس المرأة منه ثم يتوضا ويصلي. قال أبو عبد الله: الغسل أحوط وذاك الآخر وإنما بينا لاختلافهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الحيض وقول الله تعالى يسألونك عن المحيض قل وأذن إلى قوله ويحب المتطهرين. باب كيف كان بدء الحيض وقول النبي صلى الله عليه وسلم هذا شيء كتبه الله على بنات آدم. وقال بعضهم كان أول ما أرسل الحيض على بني إسرائيل وحديث النبي صلى الله عليه وسلم أكثر. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم يقول سمعت عائشة تقول خرجنا لا نرى إلا الحج فلما كنا بسرف حيض فدخل عليه صلى الله عليه وسلم ونبكي قال ما لك أنفستي قلت نعم. قال إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم فاقضي ما يقضي الحاج غير لا تطوفي البيت. قالت وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النساء بالبقر. أنفستي أو أنفستي بالضم وبالفتح. نعم. أحسن الله إليك. قال باب غسل الحائض رأس زوجها وترجيله. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. قال حدثنا إبراهيم موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم أنه قال أخبرني هشام عن عروة أنه سئل أتخدمني الحائض أو تدنو مني المرأة وهي جنوب؟ فقال عروة كل ذلك علي هين وكل ذلك تخدمني وليس على أحد في ذلك بأس. أخبرتني عائشة أنها كانت ترجل تعني رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حائض ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ مجاور في المسجد يدني لها رأسه وهي في حجرتها فترجله وهي حائض. باب قراءة الرجل في حجر امرأته وهي حائض. وكان أبو وائل يوصل خادما وهي حائض إلى أبي رزين فتأتيه بالمصحف وتمسكه بعلاقته. قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين أنه سمع زهيرا عن منصور بن صفية أن أمه حدثته أن عائشة حدثته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتك في حجه وأنا حيض ثم يقرأ القرآن. باب من سمى النفاس حيضا. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى بن كثير عن أبي سلمة أن زينب ابنة أم سلمة حدثته أن مسلمة حدثتها قالت بين أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعة في خميصة إذ حضت فانسللت فأخذت في ثياب حيضتي. قال أنفستي؟ قلت نعم. فدعاني فاضطجعت معه في الخميلة. باب مباشرة الحائض. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت كنت أغتسل وأنا النبي صلى الله عليه وسلم من آن واحد كلانا جنب وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض وكان يخرج رأسه إليه وهو معتكف فأغسل وأنا حائض. قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال أخبرنا علي بن مسر قال أخبرنا أبو إسحاق والشيباني وعن عبد الرحمن بن الأسود عن أبي عائشة رضي الله عنها قالت كانت إحدانا إذا كانت حائضا فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يباشرها أمرها أن تتزر في فور حيضتها ثم يباشرها. قالت وأيكم يملك إربه كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يملك إربه. تابعه خالد وجرير عن الشيباني قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا عبد الله بن شداد قال سمعت ميمونة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يباشر امرأة من نساء أمرها فاتزرت وهي حائض. ورواه سفيان عن الشيباني. باب ترك الحائض الصوم. قال حدثنا سعيد بن أبي مرة قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد هو بن مسلم عن عياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال خرج الرسول صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى مصلى فمر عن النساء فقال يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. فقلنا وبما يا رسول الله؟ قال تكثرن اللعنة وتكفرن العشيرة ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟ قال أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان عقلها. أليس إذا حضت لم تصلي ولم تصم؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان دينها. باب تقضي الحائض المناسك كلها إلا الطواف بالبيت. وقال إبراهيم لا بأس أن تقرأ الآية ولم ير ابن عباس بالقراءة للجنوب بأسا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيان. وقالت أم عطية كنا نؤمر أن يخرج الحيض فيكبرن بتكبيرهم وهم يدعون. وقال ابن عباس أخبرني أبو سفيان أن هرقل دعا بكتاب النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة الآية. وقال عطاء عن جابر حاضت عائشة فنسكت المناسك غير الطواف بالبيت ولا تصلي. وقال الحكم إني لا أذبح وأنا جنب. وقال الله ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الرحمن بن القاسم بن القاسم بن محمد بن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا من الرسول نذكر إلى الحج فلما جئنا سرفت طمثت فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ونبكي وقال ما يبكيك؟ قلت لوددت أن والله أني لم أحج العام. قال لعلك نفست؟ قلت نعم. قال فإن ذلك شيء كتب الله على بنات آدم.
وافعلي ما يفعل الحاج غير لا تطوفي بالبيت حتى تطهري. باب الاستعاذة. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله عنها قالت فاطمة بنت ابي حبيش لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله اني لا اطهر فادع الصلاة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك عرق وليس بالحيضة، فاذا اقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فاذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. باب غسل دم المحيض. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام عن فاطمة بنت المنذر عن اسماء بنت ابي بكر انها قالت: سالت امرأة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله ارايت احدانا اذا صاب ثوبها الدم من الحيضة كيف تصنع؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا صاب ثوب احداكن الدم من الحيضة فلتقرص ثم لتنضح بماء ثم لتصلي فيه. قال حدثنا اصبغ قال اخبرني ابن وهب قال اخبرني عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم انه حدثه عن ابيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كانت احدانا تحيض ثم تقترص الدم من ثوبها عند طهرها فتغسله وتنضحه على سائره ثم تصلي فيه. باب الاعتكاف المستحاضة. قال حدثنا اسحاق قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف مع بعض النساء وهي مستحاضة ترى الدم، وربما وضعت الطست تحتها من الدم، وزعم أن عائشة رأت ماء العصفر فقالت: كان هذا شيء كانت فلانة تجده. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زرع عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: اعتكفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من أزواجها فكانت ترى الدم والصفرة والطست تحتها وهي تصلي. قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر عن خالد عن عكرمة عن عائشة أن بعض أمهات المؤمنين اعتكفت وهي مستحاضة. باب هل تصلي المرأة في ثوب حاضت فيه. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إبراهيم نافع عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قالت عائشة: ما كان لإحدانا إلا ثوب واحد تعظ فيه، فإذا صابه شيء من دم قالت بريقها فقصعته بظفرها. باب الطيب للمرأة عند غسلها من المحيض. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عماد بن زيد عن أيوب عن حفصة قال أبو عبد الله أو هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كنا ننهى أن نحد على ميت فوق 3 إلا على زوج 4 أشهر و10 ولا نكتحل ولا نتطيب ولا نلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب. وقد رخص لنا عند الطهر إذا اغتسلت إحدانا من محيضها في نبذة من كستر أظفار، وكنا ننهى عن اتباع الجنائز. قال رواه هشام بن حسان حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب دلك المرأة نفسها إذا تطهرت من المحيض وكيف تغتسل وتأخذ فرصة ممسكة فتتتبع أثر الدم. قال حدثنا يحيى قال حدثنا ابن عيينة عن منصور بن صفية عن أمي عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض فأمرها كيف أن امرأة السائلة هي أسماء بنت شكل مفتوحة، وقيل وحكي أيضا إسكانها ابن شكل. نعم. أحسن الله إليكم. عن عائشة أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض فأمرها كيف تغتسل. قال خذي فرصة من مسك أو مسك فتطهري بها. قالت: كيف تطهر؟ قالت: طهري بها. قالت: كيف؟ قالت: سبحان الله تطهري. فاجتبذتها إلي فقلت: تتبعي بها أثر الدم. باب غسل المحيض. قال حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة من الأنصار قالت النبي صلى الله عليه وسلم: كيف أغتسل من المحيض؟ قال: خذي فرصة ممسكة فتوضئي 3. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم استحيا فأعرض بوجهه قال: توضئي بها. فأخذتها فجذبتها فأخبرتها بما يريد النبي صلى الله عليه وسلم. باب امتشاط المرأة عند غسلها من المحيض. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة قالت: أهللت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الوداع فكنت ممن تمتع ولم يسق الهدي، فزعمت أنها حاضت ولم تطر حتى دخلت ليلة عرفة، فقالت: يا رسول الله هذه ليلة عرفة وإنما كنت تمتعت بعمرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انقضي رأسك وامتشطي وأمسكي عن عمرتك. ففعلت. فلما قضيت الحج أمر عبد الرحمن ليلة الحصبة فأعمرني من التنعيم مكان عمرتي التي نسكت. باب نقض المرأة شعرها عند غسل المحيض. قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سلمة عن هشام عن النبي عن عائشة رضي الله عنها قال: خرجنا موافين لهلال ذي الحجة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يهل بعمرة فليهلل، فإني لولا أني أهديت لأهللت بعمرة فأهل بعضهم بعمرة وأهل بعضهم بحج، وكنت أنا ممن أهل بعمرة فأدركني يوم عرفة ولا حائض، فشكوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: دعي عمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بحج. ففعلت حتى إذا كان ليلة الحصبة أرسل معي أخي عبد الرحمن بن أبي بكر فخرجت إلى التنعيم فأهللت بعمرة مكان عمرتي. قال هشام: ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صوم ولا صدقة. باب مخلقة وغير مخلقة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن عبيد الله بن ابي بكر عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان الله عز وجل وكل بالرحم ملكا يقول: يا رب نطفة، يا رب علقة، يا رب مضغة، فاذا اراد ان يقضي خلقه قال: ذكر ام انثى، شقي ام سعيد، فما الرزق والاجل، فيكتب في بطن امه.
باب كيف تهل الحائض بالحج والعمرة. قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج فقدمنا مكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحرم بعمرة ولم يهدي فليحل ومن أحرم بعمرة وهدى فلا يحل حتى يحل بنحر هديه ومن أهل بحج فليتم حجه. قالت فحضت فلم أزل حائضا حتى كان يوم عرفة ولم أهلل إلا بعمرة فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن أنقض رأسي وأمتشط وأهل بحج وأترك العمرة ففعلت ذلك حتى قضيت حجي فبعث معي عبد الرحمن بن أبي بكر وأمرني أعتمر مكان عمرتي من التمعين. باب إقبال المحيض وإدباره. وكن نساء يبعثن إلى عائشة بالدرجة فيها الكرسف فيه الصفرة فتقول لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء أو قصة البيضاء تريد بذلك الطهر من الحيضة. وبلغ ابنة زيد بن ثابت أن النساء يدعون بالمصابيح من جوف الليل ينظرن إلى الطهر فقالت ما كان النساء يصنعن هذا وعابت عليهن. قال حدثنا عبد الله بن حمد قال حدثنا سفيان عن هشام عن النبي عن عائشة رضي الله عنها فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض وسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال ذلك عرق وليس بالحيضة فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. باب لا تقضي الحائض الصلاة. وقال جابر بن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم تدع الصلاة. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أمام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذة أن امرأة قالت لعائشة أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت. المرأة هي السائلة بس كنت عن نفسها وقيل هي عمرة. نعم أحسن الله إليكم. فقالت أحرورية أنت كنا نحيض مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به أو قالت فلا نفعله. باب النوم مع الحائض وهي في ثيابها. قال حدثنا سعد بن حسن قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب بنت أبي سلمة وحدثته أن أم سلمة قالت حضت وأنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الخميلة فأسألت فخرجت منها فأخذت ثياب حيضتي فلبستها فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنفستي؟ قال قلت نعم فدعاني فأدخلني معه في الخميلة. قالت وحدثتني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم وكنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من آن واحد من الجنابة. باب من أخذ ثياب الحيض سوى ثياب الطهر. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن زينب ابنة أبي سلمة عن أم سلمة قالت بين أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مضجعة في خميلة حضت فانسللت فأخذت ثياب حضرتي فقال أنفستي؟ فقلت نعم فدعاني فاضطجعت معه في الخميلة. باب شهود حائض العيدين ودعوة المسلمين ويعتزلن المصلى. قال حدثنا محمد هو بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب عن حفصة قالت كنا نمنع عواتقنا أن يخرج من عيدين فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف فحدثت عن أختها وكان زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 وكانت أختي معه في 60. قالت كنا نداوي الكلمة ونقوم على المرضى فسألت أختي النبي صلى الله عليه وسلم فسألت أختي النبي صلى الله عليه وسلم أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب أن لا تخرج؟ قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المسلمين. فلما قدمت أم عطية سألتها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت بأبي نعم وكانت لا تذكره إلا قالت بأبي. سمعته يقول يخرج العواتق وذوات الخدور أو قال العواتق ذوات الخدور والحيض ليشهدن الخير ودعوة المؤمنين ويعتزل الحيض المصلى. قالت حفصة فقلت الحيض فقالت أليس تشهد عرفة وكذا وكذا. باب إذا حاضت في شهر 3 حيض وما يصدق النساء في الحيض والحمل فيما يمكن من الحيض لقول الله تعالى ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. ويذكر عن علي وشريح إن المرأة جاءت ببينة من بطانة أهلها ممن يرضى دينه أنها حاضت 3 من شهر صدقت. وقال عطاء أقراؤها ما كانت به قال إبراهيم. وقال عطاء الحيض يوم إلى 15. وقال معتمر عن النبي سألت ابن سيرين عن المرأة تردم بعد قرئها ب5 أيام قال النساء أعلم بذلك. قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا أبو سلمة قال سمعت هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم قالت إني استحاض ولا أطهر أفادع الصلاة فقال لا إن ذلك عرق ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي. باب الصورة والقدرة في غير أيام الحيض. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد عن عطية قالت كنا لا نعد الكدرة والصفرة شيئا. باب عرق الاستحاضة. قال حدثنا ابراهيم بن المنذري. المستحاضات من الصحابيات الإمام المنذري عداهن 5. هن حمنة بنت جحش وأم حبيبة بنت جحش وفاطمة بنت أبي حبيش
وسهلة بنت سهيل القرشية العامرية، وسودة بنت زمعة. هذه التي عدها الإمام المنذري 5 نساء يستحضن، كن مستحضات في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الفتح عد الإمام ابن حجر 10 من المستحاضات. نعم. أحسن الله إليكم. حدثنا إبراهيم قال باب عرق الاستحاضة. قال حدثنا إبراهيم المنذر قال حدثنا معن قال حدثني ابن أبي ذئب عن ابن شهاب عن عروة وعن عمرة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة استعيضت 7 سنين فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمر أن تغتسل فقال هذا عرق، فكانت تغتسل لكل صلاة. باب المرأة تحيض بعد الإفاضة. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال أخبرنا مالك بن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبي عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن قالت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إن صفية بنت حيي قد حاضت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلها تحبسنا ألم تكن طابت معكن؟ فقالوا بلى. قال فاخرجي. قال حدثنا معل بن أسد قال حدثنا وهب بن عبد الله بن طاووس عن أبي عن ابن عباس قال رخص الحائض أن تنفر إذا حاضت. كان ابن عمر يقول في أول أمره إنها لا تنفر ثم سمعته يقول تنفر إن رسول الله رخص لهن. باب إذا رأت المستحاضة الطهر. قال ابن عباس تغتسل وتصلي ولو ساعة ويأتيها زوجها إذا صلت الصلاة أعظم. قال حدثنا أحمد بن موسى عن زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة أنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. ولهذا يحب هذا النساء الآن اللي يشكين من الالتهابات والإفرازات لها أسوة بهذه النسوة من الصحابيات الجليلات، حتى أن زوجة عبد الرحمن بن عوف استحاضت 20 سنة. تخيلوا ما تنظف. ومع هذا اليوم نجد أن بعض الأزواج يتنكر ويؤذي الزوجة لما يكون هذا الأمر، وكذلك بعض النساء تعتب وتكون فيها النفس الغير طيبة. كل ذلك والله عز وجل قد ابتلاها بمثل هذا الأمر. فإذا كانت الصحابيات الجليلات وهن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ومع هذا ابتلاهن الله عز وجل بمثل هذا فصبرن واحتسبن، فبالأولى أيها الأخوات أيها الرجال أن نصبر وأن نحتسب. إذا الإنسان ابتلي بهذا، ابتليت زوجته بهذا أو ابتليت أخته أو قريبته. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب الصلاة على النفساء وسنتها. قال حدثنا أحمد بن أبي سريج قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة عن حسين المعلم عن ابن بريدة عن سمرة بن جندب أن امرأة ماتت في بطن وصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم وقام وسطها. باب. قال حدثنا حسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة اسمه الوضاح من كتابه قال أخبرنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد قال سمعت خالتي ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تكون حائضا لا تصلي وهي مفترشة بحذاء مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويصلي على خمرته إذا سجد أصابني بعض ثوبه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التيمم. قول الله تعالى فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض الأسفار حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع عقد لي فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه وقام الناس معه وليسوا على ماء فترس الناس إلى أبي بكر الصديق وقالوا لا ترى ما صنعت عائشة وقامت برسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم واضع رأسه على فخذه قد نام فقال حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معهم ماء. فقالت عائشة فعتبني أبو بكر وقال ما شاء الله أن يقول وجعل يطعنني بيده في خاصرتي فلا يمنعني من التحرك إلا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أصبح على غير ماء فأنزل الله آية التيمم فتيمموا. فقال أسيد بن الحضير ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟ قالت فبعثنا البعير الذي كنت عليه فأصبنا العقد تحته. قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثنا هشيم قال وحدثني سعيد بن النضر قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا سيار قال حدثنا يزيد هو ابن صهيب الفقير قال أخبرنا جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعطيت 5 لم يعطن أحد قبلي نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت الأرض مسجدا طهورا فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي وأعطيت الشفاعة وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. باب إذا
لم يجد ماء ولا ترابا. قال حدثنا زكريا ابن يحيى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها أنها استعرت من أسماء قلادة فهلكت، فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فوجدها فأدركتهم الصلاة وليس معهم ماء فصلوا فشكوا ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله آية التيمم. فقال أسيد بن حضير لعائشة: جزاك الله خيرا، فوالله ما نزل بك أمر تكرهينه إلا جعل الله ذلك لك وللمسلمين فيه خيرا. باب التيمم في الحضر إذا لم يجد الماء وخاف فوت الصلاة. وبه قال عطاء وقال الحسن: في المريض عنده الماء ولا يجد من يناوله يتيمم. وأقبل ابن عمر من أرض بالجرف فحضرت العصر بمربد النعم فصلى ثم دخل المدينة والشمس مرتفعة فلم يعيد. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال: سمعت عميرا مولى بن عباس قال: أقبلت أنا وعبد الله بن يسار مولى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حتى دخلنا على أبي جهيم بن الحارث بن الصمة الأنصاري فقال أبو الجهيم: أقبل النبي صلى الله عليه وسلم من نحو بئر جمل فلقيه رجل فسلم عليه فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم حتى أقبل على جداره فمسح بوجهه ويديه ثم رد عليه السلام. باب المتيمم هل ينفخ فيهما قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أفزع عن أبيه قال: جاء رجل عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: إني أجنبت فلم أصب الماء. فقال عمار بن ياسر لعمر بن الخطاب رضي الله عنهما: أما تذكر أنا كنا في سفر وأنا وأنت فأما أنت فلم تصلي وأما أنا فتمعكت فصليت فذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما كان يكفيك هكذا. فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بكفيه الأرض ونفخ فيهما ثم مسح فيهما وجهه وكفيه. باب التيمم للوجه والكفين. قال حدثنا جاج قال أخبرنا شعبة قال أخبرنا الحكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أفزع عن أبيه قال عمار بهذا وضرب شعبة بيده الأرض ثم أدناهما من فيه ثم مسح وجهه وكفيه. وقال النضر أخبرنا شعبة عن الحكم قال: سمعت ذرا يقول عن ابن عبد الرحمن بن أبزة قال الحكم: وقد سمعت من ابن عبد الرحمن عن أبيه قال عمار قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه أنه شهد عمر وقال له عمار: كنا في سرية فأجنبنا وقال: تفل فيهما. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزة عن عبد الرحمن قال عمار لعمر: تمعكت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يكفيك الوجه أو الوجه والكفين. قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن قال: شهدت عمر فقال له عمار وساق الحديث. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه أنه قال عمار فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده الأرض فمسح وجهه وكفيه. باب الصعيد الطيب وضوء المسلم يكفيه من الماء. وقال حسن يجزيه التيمم ما لم يحدث. وأما ابن عباس وهو متيمم. قال يحيى بن سعيد: لا بأس بالصلاة على السبخة والتيمم بها. قال حدثنا مسدد قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء عن عمران قال: كنا في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم وإنما أسرينا حتى كنا في آخر الليل وقعنا وقعة ولا وقعة أحلى عند المسافر منها فما أيقظنا إلا حر الشمس. وكان أول من استيقظ فلان ثم فلان ثم فلان يسميهم أبو رجاء فنسي عوف ثم عمر بن الخطاب الرابع. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نام لم يوقظ حتى يكون هو يستيقظ لأننا لا ندري ما يحدث له في نومه. فلما استيقظ عمر ورأى ما أصاب الناس وكان رجلا جريدا فكبر ورفع صوته بالتكبير فما زال يكبر ويرفع صوته بالتكبير حتى استيقظ بصوته النبي صلى الله عليه وسلم. فلما استيقظ شكوا إليه الذي أصابهم فقال: لا ضير أو قال: لا يضير ارتحلوا. فارتحل فسار غير بعيد ثم نزل فدعا بالوضوء فتوضأ ونودي بالصلاة فصلى بالناس. فلما انفتل من صلاته إذا هو برجل معتزل يصلي مع القوم قال: ما معك يا فلان تصلي مع القوم؟ قال: أصابتني جنابة ولا ماء. قال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. ثم سار النبي صلى الله عليه وسلم اشتكى إليه الناس من العطش فنزل فدعا فلانا كان يسميه أبو رجاء النسي أو عوف ودعا عليا فقال: اذهبا فابتغي الماء. فانطلقا فتلقي امرأة بين مزادتين أو قال سطيحتين من ماء على بعير الله فقال لها: أين الماء؟ قالت: عهدي بالماء أمس هذه الساعة ونفرنا خلوفا. قال لها: انطلقي إذن. قالت: إلى أين؟ قال: إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: الذي يقال له الصابئ. قال: هو الذي تعنين فانطلقي. فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وحدثها الحديث. قال: فاستنزلوها عن بعيرها ودعا النبي صلى الله عليه وسلم بإناء ففرغ فيه من أفواه المزادتين أو قال سطيحتين وأوكى أفواههما وأطلق العزالي.
ونودي في الناس اسقوا واستسقوا فسقى من شاء واستقى من شاء، وكان آخر ذاك أن أعطى الذي أصابته الجنابة إناء من ماء، قال اذهب فأفرغ عليك، وهي قائمة تنظر إلى ما يفعل بمائها، ويم الله لقد أقلع عنها، وإنه ليخيل إلينا أنها أشد ملاءة منها حين ابتدأ فيها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجمعوا لها، فجمعوا لها من بين عجوة ودقيقة وسويقة حتى جمعوا لها طعاما، فجعلوها في ثوب وحملوها على بعيرها، وضعوا الثوب بين يديها، قال لا تعلمين ما رزئنا من مائك شيئا، ولكن الله هو الذي أسقانا. فأتت أهلها وقد احتبست عنهم، قالوا ما حبسك يا فلانة؟ قالت العجب، لقيني رجلان فذهبا بي إلى هذا الذي يقال له الصابئ ففعل كذا وكذا، فوالله إنه لأسحر الناس من بين هذه وهذه. وقالت بإصبعيها الوسطى والسبابة فرفعتهما إلى السماء، تعني السماء والأرض، أو إنه لرسول الله حقا صلى الله عليه وسلم. فكان المسلمون بعد ذلك يغيرون على من حولها من المشركين ولا يصيبون الصرم الذي هي منه. فقالت يوما لقومها ما أرى أن هؤلاء القوم يدعونكم عمدا، فهل لكم في الإسلام؟ فأطاعوها فدخلوا في الإسلام. باب إذا خاف الجنب على نفسه. بركات النبي صلى الله عليه وسلم ومعجزاته، ينبع الماء من بين أصابعه بأبي وأمي صلوات ربي وسلامه عليه، ويتكاثر الماء الذي يتفل فيه أو يضع إصبعه فيه. فلما سمعوا أهل اليمامة معهم مسيلمة الكذاب قالوا صاحبهم إذا تفل في الماء زاد، قالوا وين البير حقكم؟ فوصلوه للبير فتفل فنضب الماء جفت. نعم. قالوا الذي استيقظ فلان وفلان وفلان، قالوا أول من استيقظ أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم، والثالث عمران راوي القصة، والرابع هو عمر. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب إذا خاف الجنب على نفسه المرض أو الموت أو خاف العطش تيمم. ويذكر أن عمرو بن العاص أجنب في ليلة باردة فتيمم وتلا ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف. قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد هو غندر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل قال أبو موسى لعبد الله بن مسعود إذا لم يجد الماء ولا يصلي، قال عبد الله لو رخصت لهم في هذا كان إذا وجد أحدهم البرد قال هكذا يعني تيمم وصلى. قال قلت فأين قول عمار لعمر؟ قال إني لم أرى عمر قنع بقول عمار. قال حدثنا عمر بن حسين قال حدثنا أبي قال حدثنا عمش قال سمعت شقيق بن سلمة قال كنت عند عبد الله وأبي موسى فقال له أبو موسى أرأيت يا أبا عبد الرحمن إذا أجنب فلم يجد ماء كيف يصنع؟ فقال عبد الله لا يصلي حتى يجد الماء. فقال أبو موسى كيف تصنع بقول عمار حين قال النبي صلى الله عليه وسلم كان يكفيك؟ قال لم تر عمر لم يقنع بذلك. فقال أبو موسى فدعنا من قول عمار كيف تصنع بهذه الآية؟ فما درى عبد الله ما يقول. فقال إنا لو رخصنا لهم في هذه لأوشك إذا برد على أحدهم الماء أن يدع ويتيمم. فقلت لشقيق فإنما كره عبد الله لهذا. قال نعم. باب التيمم ضربة. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن مشي عن شقيق قال كنت جالسا مع عبد الله وأبي موسى الأشعري رضي الله عنه فقال أبو موسى لو أن رجلا أجنب فلم يجد الماء شرا أما كان يتيمم ويصلي فكيف تصنعون بهذه الآية في سورة المائدة فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا؟ فقال عبد الله لو رخص لهم في هذا لأوشكوا إذا برد أو برد عليهم الماء ونتيمموا الصعيد. قلت وإنما كرهتم هذا لذا؟ قال نعم. فقال موسى لم تسمع قول عمار لعمر بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجرمت فلم أجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال إنما كان يكفيك أن تصنع هكذا. فضرب بكفه ضربة على الأرض ثم نفضها ثم مسح بهما ظهر كفيه بشماله أو قال ظهر شماله بكفه ثم مسح بما وجهه. فقال عبد الله أفلم تر عمر لم يقنع بقول عمار؟ وزاد يعلى عن الأعمش عن شقيق كنت مع عبد الله وأبي موسى. فقال موسى لم تسمع قول عمار لعمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني أنا وأنت فأجنبت فتمعكت بالصعيد وأتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرناه فقال إنما كان يكفيك هكذا ومسح وجهه وكفيه واحدة. باب. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف عن أبي رجاء قال حدثنا عمران بن حصين الخزاعي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم وقال يا فلان ما معك أن تصلي في القوم؟ وقال يا رسول الله أصابتني جنابة ولا ماء. قال عليك بالصعيد فإنه يكفيك
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. باب كيف فرضت الصلوات في الإسراء. وقال ابن عباس حدثني أبو سفيان في حديثه هرقل وقال يأمرنا يعني النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة والصدق والعفاف. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان أبو ذر يحدث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال فرج عن سقف بيتي وانا مكث نزل جبريل ففرج صدري ثم غسله بماء زمزم ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمان ففرغ في صدري ثم أطبقه ثم أخذ بيدي فعرج به إلى السماء الدنيا. فلما جئت إلى السماء الدنيا قال جبريل لخازن السماء افتح. قال من هذا؟ قال هذا جبريل. قال هل معك من أحد؟ قال نعم معي محمد صلى الله عليه وسلم. من هو خازن السماء الدنيا؟ ما اسمه؟ ملك من الملائكة بس ما اسمه؟ ما قد مر عليكم؟ اسمه إسماعيل. ورد هذا عند الطبراني في المعجم الأوسط. نعم. أحسن الله إليكم. فقال أرسل إليه. قال نعم. فلما فتح علون السماء الدنيا فإذا رجل قاعد عن يمينه أسودة على يساره أسودة فإذا نظر قبل يمينه ضحك وإذا نظر قبل يساره بكى. فقال مرحبا بالنبي الصالح لابن الصالح. قلت لجبريل من هذا؟ قال هذا آدم وهذه الأسودة عن يمينه وشماله نسم بنيه فأهل اليمين منهم أهل الجنة والأسودة التي عن شماله أهل النار. فإذا نظر عن يمينه ضحك وإذا نظر قبل شماله بكى حتى عرج به إلى السماء الثانية. فقال لخازنه افتح. فقال له خازنها مثل ما قال الأول ففتح. قال أنس فذكر أنه وجد في السماوات آدم وإدريس وموسى وعيسى وإبراهيم صلوات الله عليهم ولم يثبت كيف منازلهم غير أنه ذكر أنه وجد آدم في السماء الدنيا وإبراهيم في السماء السادسة. قال أنس فلما مر جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم بإدريس قال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. فقلت من هذا؟ قال هذا إدريس. ثم مررت بموسى فقال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. قلت من هذا؟ قال هذا موسى. ثم مررت بعيسى فقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. قلت من هذا؟ قال هذا عيسى. ثم مررت بإبراهيم فقال مرحبا بالنبي الصالح والابن الصالح. قلت من هذا؟ قال هذا إبراهيم صلى الله عليه وسلم. قال ابن شهاب فأخبرني ابن حزم أن ابن عباس وأبا حبة الأنصاري كانا يقولان قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم عرج بي حتى ظهرت لمستوى أسمع فيه صريف الأقلام. قال ابن حزم وأنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم وفرض الله على أمتي 50 صلاة فرجعت بذلك حتى مررت على موسى وقال ما فرض الله لك على أمتك؟ قلت فرض 50 صلاة. قال فارجع إلى ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فراجعني فوضع شطرها. فرجعت إلى موسى قلت وضع شطرها. فقال راجع ربك فإن أمتك لا تطيق. فراجعت فوضع شطرها. فرجعت إليه فقال ارجع إلى ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فراجعته فقال هي 5 وهي 50 لا يبدل القول لدي. فرجعت إلى موسى فقال راجع ربك. فقلت استحييت من ربي. ثم انطلق بي حتى انتهى بي إلى سدرة المنتهى وغشيها ألوان لا أدري ما هي. ثم أدخلت الجنة فإذا فيها حبائل اللؤلؤ وإذا ترابها المسك. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن صاحب بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة من المؤمنين رضي الله عنها قالت فرض الله الصلاة حين ورضى ركعتين في الحضر والسفر فأقرت صلاة السفر وزيد في صلاة الحضر. باب وجوب الصلاة في الثياب وقول الله تعالى خذوا زينتكم عند كل مسجد ومن صلى ملتحفا في ثوب واحد ويذكر عن سلمة بن الأكوع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يزره ولو بشوكة في إسناده نظر ومن صلى في الثوب الذي يجامع فيه ما لم يرى أذى. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يطوف بالبيت عريان. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا يزيد بن إبراهيم عن محمد عن أم عطية قالت أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين وذوات الخدور فيشهدن جماعة المسلمين ذواتهم ويعتزل الحيض مصلاهن. قالت امرأة يا رسول الله إحدانا ليس لها جلباب قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها. وقال عبد الله بن رجاء حدثنا عمران قال حدثنا محمد بن سيرين قال حدثتنا أم عطية أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم فحدثت بهذا. باب عقد الإزار على القفا في الصلاة. وقال أبو حزم عن سهل صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم عاقدي أزورهم على عواتقهم. قال حدثنا أحمد بن موسى قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد عن محمد بن كدري قال صلى جابر في إزار قد عقده من قبل قفا.
وثيابه موضوعة على المشيب. قال له قال تصلي في إزار واحد؟ فقال إنما صنعت ذلك ليراني أحمق مثلك، وأينا كان له ثوبان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا مطرف أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن وهب الموالي عن محمد بن كثير قال رأيت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يصلي في ثوب واحد، وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب. باب الصلاة في الثوب الواحد ملتحفا به. قال الزهري في حديث الملتحف المتوشح والمخالف بين طرفيه على عاتقيه والاشتمال على منكبه. قال قالت أم هانئ التحف النبي صلى الله عليه وسلم بثوب وخالف بين طرفيه على عاتقيه. قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عمرو بن سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في ثوب واحد قد خالف بين طرفيه. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عمرو بن أبي سلمة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد في بيته أم سلمة قد ألقى طرفيه على عاتقه. قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا أبو سلمة عن هشام عن أبيه أن عمرو بن أبي سلمة أخبره قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على عاتقه. قال حدثنا إسماعيل بن أبي يوسف قال حدثني مالك بن أنس عن أبي النضر مولى عمرو بن عبيد النبي مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره. قالت فسلمت عليه قال من هذه؟ فقلت أنا أم هانئ بنت أبي طالب. فقال مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من الغسل قام وصلى 8 ركعات ملتحفا في ثوب واحد. فلما انصرف فقلت يا رسول الله زعم ابن أمي أنه قاتل رجلا قد أجرته فلان ابن هبيرة. فقال صلى الله عليه وسلم قد أجر من أجرت يا أم هانئ. وقالت أم هانئ وذاك ضحى. قال حدثنا عبد الله بن قال أخبرنا مالك عن هشام عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه وسأل الرسول صلى الله عليه وسلم في ثوب واحد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولكلكم ثوبان باب إذا صلى في ثوب الواحد فليجعل على عاتقيه. قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا أبو عاصم عن مالك عن أبي عبد الرحمن بن عجلان بن رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه من شيء. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى بن كثير عن كلمة قال سمعته أو قال كنت سألته قال سمعت أبي هريرة رضي الله عنه يقول أشهد أني سمعت رسولا يقول من صلى في ثوب واحد يخالف بين طرفيه. باب إذا كان ثوب ضيقا. قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فلح بن سليمان عن سعيد بن حارث قال سألنا جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن الصلاة في ثوب واحد فقال خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره فجئت ليلة لبعض أمري فوجدته يصلي علي في ثوب واحد فاشتملت به وصليت إلى جانبي فلما انصرف قال ما السرى يا جابر فأخبرت بحاجتي فلما فرغت قال ما هذا الاجتماع الذي رأيت؟ قلت كان ثوبي يعني ضاق. قال فإن كان واسعا فارتح وإن كان ضيقا فتسيب. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سفيان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال كان الرجال يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم يسلم على أعناقهم كآيات الصبيان ويقال النساء لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا. باب الصلاة في الجبة الشامية. وقال حسن في الثياب ينسج المجوسية لم يرى بها بأسا. وقال معمر رأيت الزرير يلبس من ثياب اليمن ما صبغ به وصلى عليهم في ثوب غير مقصور. قال حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاذ عن هشام مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال يا مغيرة خذ رداء فأخذته وانطلق الرسول صلى الله عليه وسلم تورى عني فقضى حاجته عليه جبة شامية فذهب ليخرج يده من كمه فضاقت فأخرج يده من أسفلها فصببت عليه فتوضأ وضوء للصلاة ومسح على خفيه ثم صلى. باب كراهية تعريف الصلاة وغيرها. قال حدثنا مطر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا بن اسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة للكعبة وعليه إزار. فقال العباس عمو يا ابن أخي لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة. قال فحله فجعله على منكبه سقط ماشيا عليه فما روي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. باب الصلاة في القميص والسراويل والتبان والقباء. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن محمد بن ابي هريره رضي الله عنه قال قام رجل النبي صلى الله عليه وسلم فسأل عن الصلاة في ثوب الواحد فقال وكلكم يجد ثوبين ثم سأل رجل عمر فقال إذا وسع الله فأوزعوا. جمع رجل عليه ثيابه وصلى رجل في إزار ورداء في إزار وقميص في إزار وقباء في سراويل ورداء في سراويل وقميص في سراويل وقباء في تبان وقباء في تبان وقميص. قال واحسبه قال في تبان ورداء. قال حدثنا عاصم يعني قال حدثنا ابن ابي ذر عن الزهري عن سامع عن ابن عمر رضي الله عنه قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ما يلبس المحرم فقال لا يلبس القميص ولا السراويل ولا البرنوس ولا ثوب مسه الزعفران ولا ورس فلم يجد عليه فلبس الخفين والاقدام حتى يكون اسفل من الكعبين. وعن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر المرتبى ما يستر من العورة. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى الرسول صلى الله عليه وسلم ان يشتبه للصوم ولا يحتبي الرجل بثوب واحد ليس على فرجه منه شيء. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن ابي سناد عن رجل رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اللماس والنباذ وان يشتبه الصوم ولا يحتبي الرجل بثوب واحد. قال حدثنا اسحاق قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابن اخي ابن شهاب عن امي قال اخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن ابي هريره رضي الله عنه قال بعثني ابو بكر في تلك الحجه فيه مؤذنين يوم النحر نؤذن بمن لا يحج بعدها العام مشرك ولا يطوف في البيت عريان. قال حميد بن عبد الرحمن ثم ردف الرسول صلى الله عليه وسلم فامر ان يؤذن ببراءه. قال ابو هريره فاذن معنا علي في اهل منى في يوم النحر لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف في البيت عريان. باب الصلاه بغير ردان. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابن ابي الموالي عن محمد بن المنكدر قال دخلت على جابر بن عبد الله رضي الله عنه يصلي بثوب ملتحفا به ورداء موضوع فلما صرف قلنا يا ابا عبد الله تصلي ورداءك موضوع. قال نعم عبد بن ايران جهال مثلكم رايت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي هكذا. باب ما يذكر في الفخذ. ويروى عن ابن عباس وجرهد ومحمد بن جحش عن النبي صلى الله عليه وسلم الفخذ عوره. وقال انس حسن النبي صلى الله عليه وسلم الفخذ وحديث انس اسند وحديث جرهد احوط حتى يخرج من اختلافهم. وقال ابو موسى
وقال أبو موسى غط النبي صلى الله عليه وسلم ركبتيه حين دخل عثمان. وقال زيد بن ثابت أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم وفخذه على فخذي فثقلت علي حتى خفت أن ترض فخذي. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن عنية قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم غزا خيبر فصلينا عندها صلاة الغداة بغلس فركب النبي صلى الله عليه وسلم وركب أبو طلحة وأنا رديف أبي طلحة فأجرى النبي الله صلى الله عليه وسلم في زقاق خيبر وإن ركبتي لتمس فخذ النبي الله صلى الله عليه وسلم ثم حسر الإزار عن فخذه حتى إني أنظر إلى بياض فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم. فلما دخل القرية قال الله أكبر خربت خيبر إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. قال ثلاثا قال وخرج القوم إلى أعمالهم فقالوا محمد. قال عبد العزيز قال بعض أصحابنا والخميس يعني الجيش. قال فأصابناها عنوة فجمع السبي فجاء دحية فقال يا نبي الله أعطني جارية من السبي. قال ذهب فخذ جارية فأخذ صفية بنت حيي. فجاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله أعطيت دحية صفية بنت حيي وسيدة قريظة والنظير لا تصلح إلا لك. قال ادعوه بها. فجاء بها فلما نظر إليها النبي صلى الله عليه وسلم قال خذ جارية من السبي غيرها. قال فأعتقها النبي صلى الله عليه وسلم وتزوجها. فقال لها ثابت يا أبا حمزة ما أصدقها. قال نفسها اعتقها وتزوجها حتى إذا كان بطريق جهزتها له أم سليم فأهدتها إلا هو من الليل. فأصبح النبي صلى الله عليه وسلم عروسا فقال من كان عنده شيء فليجيء به. وبسط نطعا فجعل الرجل يجيب التمر وجعل الرجل يجيب السمن. وقال وأحسبه قد ذكر السويق. قال فحاسوا حيسا فكانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونطعا بالكسر وبالفتح. نعم أحسن الله إليكم. قال فكانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب في كم تصلي المرأة في الثياب. قال عكرمة لو ورى جسدها في ثوب لا أجزته. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة قالت لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر ويشهد معه نساء من المؤمنات مترفعات في مروطنا ثم يرجعن بيوتنا ما يعرفهن أحد. باب إذا صلى في ثوب له أعلام ونظر إلى علمها. قال حدثنا أحمد بن موسى قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في خميسة الأعلام فنظر إلى علم نظرة فلما صرف قال اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم فإنها لا تنهى عن صلاتي. قال هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم كنت أنظر إلى علمها وأنا في الصلاة فأخاف أن تفتنني. باب إن صلى في ثوب مصلب أو تصاوير هل تفسد صلاته وما ينهى عنه بذلك. قال حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن قال كان قرام لعائشة سارت بجانب بيتها فقال النبي صلى الله عليه وسلم أميطي عنا قرامك هذا فإنه لا تزال تصبر وتعرض لي بصلاة. باب من صلى في الروج حرير ثم نزعه. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عمرو قال اهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فالروج حرير فلبس وصلى فيه ثم انصرف نزع نزعا شديدا كالكاري له وقال لا ينبغي هذا للمتقين. باب الصلاة في ثوب الأحمر. قال حدثنا محمد بن عروة قال حدثنا عمر بن أبي زيد عن عون بن أبي جحفة عن أبي قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم في قبة حمراء من أدم رأيت بلال أخذ وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأيت الناس يبتدرون ذاك الوضوء فمن أصاب منه شيئا تمسح به ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بلد صحيبه. ثم رأيت بلال أخذ عنزنا فركزها وخرج النبي صلى الله عليه وسلم بحلة حمراء مشمرا صلى إلى العنزة بن ركعتين ورأيت الناس والدواب يمرون من بين يدي العنزة. باب الصلاة بالسطوح المنبر والخشب. قال أبو عبد الله ولم يرى الحسن بأسا أن يصلى على الجمد أو الجمد والقناطر وإن جرى تحتها بول أو فوقها وأمامها إذا كان بينهما سترة. وصلى أبو هريرة على سقف المسجد بصلاة الإمام صلى ابن عمر على الثلج. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو حزم قال سألوا سهل بن سعد من أي شيء من بر قال ما بقينا بالناس أعلم مني هو من أثل الغابة عمله فلان مولى فلانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عمل ووضع فاستقبل القبلة كبر وقام الناس خلفه وقرأ وركع الناس خلفه ثم رفع رأسه ثم رجع القهقر وسجد على الأرض ثم دعا عاد إلى المنبر ثم ركع ثم رفع رأسه ثم رجع القهقر حتى سجد على الأرض فهذا شأنه. قال أبو عبد الله قال علي بن عبد الله سألني أحمد بن محمد رحمه الله عن هذا الحديث قال فإنما أردت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أعلى من الناس فلا بأس أن يكون الإمام أعلى من الناس بهذا الحديث. قال فقلت إن سفيان بن عيينة كان يسأل على ذلك كثيرا فلم تسمع منه. قال لا. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن عروة قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط عن فرسه فجحشت ساقه أو كتفه وآل من نساء شهرا فجلس في مشروبة له درجتها من جذوع فأتى وأصحابه يعودون وصلى بهم جالسا وهم قيام فلما سلم قال إنما جعل الإمام ليتم فإذا كبر فكبر وإذا ركع فركع وإذا سجد فسجد وإن صلى قام وصلوا قياما. ونزلت 29 وقالوا يا رسول الله كان شهرا فقال إن الشهر 29. باب إذا صاب ثوب المسلم امرأته وإذا سجد. قال حدثنا مسدد عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت كان الرسول يصلي وأنا حذاءه وأنا حائض وربما أصابني ثوبه إذا سجد. قالت وكان يصلي على الخمرة. باب الصلاة على الحصير. وصلى جابر بن أبو سعيد في السمينة قائما وقال الحسن قائما ولم تشق على أصحابك تدور معها وإلا فقاعدا.
قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن طلحة عن أنس بن مالك أن جدته ملكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطعم صنعة فأكل منه ثم قال قوموا فليصلي لكم. فقال أنس فقمت إلى حصير لنا قد سد من طول ما لبس فنضحت منه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت واليتيم وراء العجوز من ورائنا فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم انصرف. باب الصلاة على الخمرة. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد بن ميمونة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على الخمرة باب الصلاة على فراشه وصلى أنس على فراشه. وقال أنس كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ويسجد أحدنا على ثوبه. قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابن النضر مولى عمر بن عبيد الله عن مسلمة بن عبد الرحمن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلي في قبلته فسجد ومزني قبض رجلي فإذا قام صدتهما والبيوت قالت والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الوليد عن قيل عن بشام قال أخبرني عروة عائشة أخبرته أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهي بينه وبين القبلة على فراش أهله اعتراض الجنازة. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن راكن عن عروة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي وعائشة معترضة بينه وبين القبلة وعلى الفراش الذي ينامان عليه. باب السجود على الثوب في شدة الحر. وقال حسن كان القوم يسجدون على الإمامة والقلنسوة ويداه في كمه. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثني غالب القطان عن بكر بن عبد الله عن انس بن مالك قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فيضع احدنا طرف الثوب من شده الحر في مكان السجود. باب الصلاه في النعال. قال حدثنا ادم بن ابي ياس قال حدثنا شعبة قال اخبرنا ابو مسلمة سعيد بن يزيد الازدي قال سالت انس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعله قال نعم. باب الصلاه في الخيار. قال حدثنا ادم قال حدثنا شعبة عن المشي قال سمعت ابراهيم يحدث عن امام بن الحارث قال رايت جرير بن عبد الله بال ثم توضا ومسح على خفيه ثم قام وصلى فسئل فقال رايت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا. قال ابراهيم كان يعجبهم لان جرا كان من اخر من اسلم. قال حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا ابو سلمة عن مشعل مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة قال وضعت النبي صلى الله عليه وسلم مسح على خفيه وصلى. باب اذا لم يتم السجود. قال اخبرنا صلى بن محمد قال اخبرنا مهدي عن واصل عن ابي وائل حدث ترى رجلا لا يتم ركعه ولا سجود فلما قضى صلاته قال له حذيفة ما صليت قال واحسبه قال لو مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم. باب يبدي ضبعيه ويجافي في السجود. قال اخبرنا يحيى بن بكير قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن وحينة ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض ابطيه. وقال الليث حدثني جعفر بن ربيعة فذكر نحوه. باب فضل استقبال القبلة يستقبل باطراف رجليه. قال ابو حميد عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال عمرو بن عباس قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا منصور بن سعد عن ميمون بن سياه عن اسم مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله من صلى صلاة واستقبل قبلتنا وكذا ذبيحتنا وذلك المسلم الذي له ذمة الله وذمة رسوله فلا تخفر الله في ذمته. قال حدثنا نعيم قال حدثنا ابن المبارك عن حميد الطويل عن انس بن مالك انه قال قال رسول الله أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فإذا قالوا وصلوا صلاتنا واستقبلوا قبلتنا وذبحوا ذبيحتنا فقد حرمت علينا دماؤهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. قال ابن ابي مريم اخبرنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال علي بن عبد الله قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا حميد قال سأل ميمون بن سياه انس بن مالك رضي الله عنه قال يا ابا حمزة ما يحرم دم العبد وماله؟ فقال من شهد ان لا اله الا الله استقبل قبلتنا وصلى صلاتنا وكل ذبيحتنا فهو المسلم له ما للمسلم وعليه ما على المسلم. باب قبلة اهل المدينة واهل الشام والمشرق. ليس في المشرق ولا في المغرب قبلة لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تستقبلوا القبلة بغائط أو بين شرقوا أو غربوا. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن عطاء بن يزيد عن أبي الأنصاري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتم الغائط فاستقبلوا القبلة لا تستدبروا ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب فقد من الشام وجدنا مراحض قد بنيت قبل القبلة فننحرف ونستغفر الله تعالى. وعن الزهري عن عطاء قال سمعت أبا أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر مثله. باب قول الله تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. قال حدثنا حميد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال سألنا ابن عمر عن رجل طاف البيت العمرة ولم يطوف بين الصفا والمروة يأتي امرأته وقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وطاف البيت 7 وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وسألنا جابر بن عبد الله وقال لا يقربنا حتى يطوف بين الصفا والمروة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سيف قال سمعت مجاهدا قال أتي ابن عمر فقيل له هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل كعبة. قال ابن عمر أقبلت والنبي صلى الله عليه وسلم قد خرج وأجد بلالا قائما بين البابين فسألت بلالا فقلت أصلى النبي صلى الله عليه وسلم بكعبة؟ قال نعم ركعتين بين الساريتين اللتين على يساره إذا دخلت ثم خرج فصلى في وجه الكعبة ركعتين. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء قال سمعت ابن عباس قال لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت دعا في نواحيه كلها ولم يصلي حتى خرج منه فلما خرج ركع ركعتين في قبل الكعبة وقال هذه القبلة. باب التوجه. جاء قبل بضم القاف وضم الباء وجاء بضم القاف وإسكان الباء. نعم.
أحسن الله إليكم. قال باب التوجه نحو القبلة حيث كان. وقال أبو هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم استقبل القبلة وكبر. قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل بن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه وقال كان الرسول صلى الله عليه وسلم صلى نحو بيت المقدس 16 أو قال 17 شهرا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أن يوجه إلى الكعبة فأنزل الله قد نرى تقلب وجهك في السماء فتوجه نحو الكعبة. وقال السفهاء من الناس وهم اليهود ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم رجل ثم خرج بعدما صلى فمر على قوم أنصاره في صلاة العصر نحو بيت المقدس فقال هو يشهد أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوجه نحو الكعبة فتعرف القوم حتى توجهوا نحو الكعبة. قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن كثير عن محمد بن عبد الرحمن جابر قال كان الرسول يصلي على راحلته حيث توجهت فإذا أراد الفريضة نزل فاستقبل القبلة. قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة أنه قال عبد الله صلى النبي صلى الله عليه وسلم قال إبراهيم لا أدري زاد أو نقص فلما سلم قيل له يا رسول الله حدث بالصلاة شيء قال ما ذاك قالوا صليت كذا وكذا فثنى رجليه واستقبل القبلة وسجد سجدتين ثم سلم فلما أقبل علينا بوجهه قال إنه لو حدث بالصلاة شيء لنبأتكم به ولكن إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسلم ثم يسجد سجدتين. حسبك. نقف هنا إن شاء الله تعالى ونكمل بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يختم لنا ولكم بخير. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بالدعوة نحيا.